السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دوزتوا نهاركم؟ جيت اليوم معكم بواحد الوصفة ديال الروز زوينة بزاف بزاف وسهلة ماهله واعرة. عندي جنيحات ديال الدجاج، بغيت نصايب معكم الروز في الفران بالجنيحات ديال الدجاج والتوابل. انا نتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. عندي بصله مشلضه، في العطريه عندي الربيع، عندي قزبر حبوب، عندي السمن، عندي الضامه ديال الشعرة، عندي سكينجبير، عندي البزار، عندي زويته. هادشي اللي عندي في العطريه ديالو. والرز ها هو، هذا الرز هذا عندي هنا زليفه ديال الرز، جبتها وغسلتها. تغسلوها مزيان من داك النشا ديالها، داك النشا نبغيكم تغسلوها منه مزيان مزيان باش كيجيكم الرز حبه حبه. هذا الرز كنطيبوه في الفران direct. دابا غنرد الجنيحات ديالي هما الاولى يطيبوا، وغندير الرز في الزاجه، والمرقه ديال هاد الجنيحات غادي نسقي بها الروز وندخلو للفران. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة من الاول حتى للتالي، تبعوني. هانتوما المريقه ديالنا من بعد ما تقلاو لنا داك الجنيحات درنا عليهم الماء، مرقناهم. دابا هاد الجنيحات غنتسناو عليهم يغليو مزيان ويدخلوا الطياب، ونوريكم الشكل النهائي اللي غندير للروز باش ندخلو للفران. هانتوما ها هو الجنيوحات ديالي من بعد ما درتهم فوق البوطه ولا ومرقتهم وغلات حتى تلبات داك المريقه. هانتوما شوفوا الطريفات، ها هو الرز ديالي. هانتوما هذا الرز هذا راني غير خاسله مزيان حتى حيدت منه النشا ديالو ودرتو هنا، ما مفزقاه ما مرطباه ما حتى شي حاجة. هكا نستعملوه هكا في الزجاجة. انتيا غتستعملي افراد العائلة اللي عندك، يعني انا عندي افراد العائلة قلال، درت غير زليفه صغيرة. تبعوا معايا. هانتوما دابا غنحط عليه الطريفات هانتوما، وغادي نكفيه كاع بهاد لاصوص هاد المريقه هادي، وغادي ندخلوه للفران ونخليوه يطيب على خاطرو. غادي نكفيه بالمرقه ونحط هاد الطريفات كاملين هنا عليه كما كتشوفوا، وغنبقى غنكفيه دابا مزيان. شوفوا معايا هانتوما، وغادي ندخلو وغادي نبقى مرة نشوف عليه الوقيته اللي نشوفو شرب مرقه غادي نزيدو. تيجي البنات كيحمق البنه ديالو، ما نقدرش كيفاش غادي نوصفها لكم. هانتوما شفتوه انا كفيتو دابا كامل ودرت عليه هاد الجنيحات. ان هاد الجنيحات هما باقيين ما طايبينش، غير مقليين مزيان، ودرت المريقه وخليت الكوكوط حتى غلات وعاودت، وخويت هادشي هنا. الفران دابا عندي شاعل. انا دابا شنو غندير له؟ هانتوما هذا papier cuisson جبتو وفزكتو مزيان هانتوما، وغادي نطويه وغنغطيه به. انا منين نغطيه انا غنوريكم كيفاش. هانتوما انا دابا غطيتو بهاد papier cuisson، فزكتو. papier alimentaire ما عنديش، درت له papier cuisson، غير فزكوه تحت الروبيني مزيان وعصروه وغطيو به. يعني دابا غندخلو للفران ونخليه يطيب، ومرة غنشوف عليه. منين نشوفو نشف غادي نزيدو هاد المريقه هادي حتى ما تبقى ليه هنا حتى حاجة. هاد المريقه هانت غيجي الروز كيجي حبه حبه كيحمق. خليكم. وها الروز ديالنا البنات، شوفوا كيفاش جا بعد ما طاب وجاد ولا واحد الروز واعر البنات. هانتوما شوفوا حبه حبه البنات. هانتوما شتيوه، هانتوما الروز ديالنا جا حبه حبه. هانتوما شتي جا حبه حبه، والجنيحات ديالنا محمرين وفتيين. هانتوما شتي، هانتوما. دايبين ما شاء الله ما شاء الله، دايبين كيحمقوا. واحد الريحة السمن طالعه منه، واحد الريحة ديال التتبيله واعرة، كيوجد بسرعة. وشوفوا درت غير زليفه صغيرة، شوفوا تبارك الله الزجاجة عامرة، جا كيحمق دايب وجا حبه حبه، ما تحتاج لا تفور ولا دير في الكسكاس ولا نخلط هو والخضره ولا ندير، راه جاي البنات رائع رائع، كيحمق كيشهي. نبغيكم تبارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد باش كلشي يستافد وباش كلشي فيه يعوم الفائدة، وديروا abonner وتابوناو عندي، وانا غنحطو في تيك توك، الصفحة ديالي في تيك توك زهري نعيمه. واللي ما كملش الفيديو في تيك توك دخلوا لقناتي على اليوتيوب وتفرجوا عالم نعيمه، راه واحد الروز ما تشبعوش منه البنات، ما تشبعوش منه، كيحمق وكيشهي. انا غنحط منه في التفصيل وشوفوا معايا. ها انتم البنات شوفوا كيفاش جا ما شاء الله البنات، كيتمشي غير بوحديتو، جاي حبه حبه، كيشهي كيحمق. بارطاجيو هذا الفيديو لاكبر عدد وكلشي يستافد وكلشي يدخل ويتفرج في الفيديو كامل ويتبع الطريقة ويتبع المقادير، راه كلشي ساهل وجاي واعر غزاله البنات. وبصحتكم وراحتكم، وتابوناو وخليو لي شي حاجة زوينة وطلعوا هذا الفيديو لاكبر عدد، الله يسهل عليكم، وكنبغيكم وكنحمق عليكم، وبالصحه والراحة.